شاشة عرض المعلومات في السيارة مصممة لمساعدة السائق باستخدام وسائل مرئية مختلفة، كمجموعة الوسائل التي توفرها شاشة القيادة في الطرق الوعرة. يجب أن يكون نظام الدفع الرباعي على الوضع L4 لكي تتمكن من تشغيل شاشة القيادة في الطرق الوعرة. توفر شاشة القيادة في الطرق الوعرة عدة وظائف مرئية، وهي عرض مقياس الانحدار، وعرض حالة التحكم الفعال في قوة السحب TRC، وإبطال التروس التفاضلية. مقياس الانحدار يعرض زوايا ميلان السيارة. الزوايا تحسب عمودياً وأفقياً بين 0 و30 درجة، ويتم عرضها في شاشة مقياس الانحدار عن طريق تحرك صورة السيارة والمؤشرات المحيطة بها، ويتغير لون الزوايا حسب زاوية الميلان الحالية. إذا لم تظهر السيارة أو المؤشرات المحيطة بها على الشاشة، أو في حال عدم ظهور الإطارات الأمامية وزاوية انعطافها، فقد يعني ذلك أن هناك عطلاً في النظام. راجع وكيل تويوتا لفحص السيارة.